السلام عليكم البنات ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم طريقه كيفاش نخدموا هاد les accessoires، هاد الحلق motif هذا تاع السلسلة وهاد الحلق. نبداو على بركة الله. عندنا هاد les motifs هادو، هاد les motifs البنات انا نشريهم من عند لي يبيعوا دوزان الخياطة. بنات بزاف يسقسوني من عند من راني نشري من عند لي يبيعوا دوزان الخياطة. غادي نخدمو بهاد اللون اليوم. عندنا السلك 0.5، 0.5 ولا 0.6 ولا اي سلك يكون عندك تقدري تخدمي به. هكا لازم يكونوا عندك هاد les pinces هادو تسحقيهم ويعاونوا même في الخدمة، يساعدك باش تدوري. هاد les pinces شريتهم 130,000، mais يساعدوا غاية في الخدمة. هكذا الشكل. وعندنا هذه، وعندنا هاد الحامل نفتحوها هنا، يعني موريتكم في فيديوهات واحدة اخرين كيفاش نركبوهم، وهكذا ونركبوها هنايا في هاد العين هذه هكذا بهاد الشكل، ونغلقوها. نستعملو هاد ال pinces، هاد les pinces البنات يسهلوا عليكم الخدمة، تجيكم ساهله الخدمة تاع. هكذا هاد الشكل، هاي تحصلنا على حلق هكذا هاد الشكل. و même ال motif تاع السلسلة نخدموه بنفس الشكل، غير هنايا نديرو هاد العين هادي ونركبو فيها السلسلة. هاد السلسلة يا البنات راني نشريها 30,000 المتر، تخدم لك زوج سناسل. انا اللي شريت عليه قال لك ما تحولش هاد السلسلة، تقعد هكذا. والثمن تاعها بيها بالمنقوش انا نبيعهم 60,000 بيها بالمنقوش. هاد الحبة تاع الخرز نشريها 5 دينار، 100 دورو. ما فيهاش حاجات بزاف، فيها هادي، فيها هاد الحامل هذا كاع ما تقاملكش بزاف، نبيعهم 60,000. ان شاء الله يتنال اعجابكم، وما تنساوش اللايك والاشتراك في.